يا إمام الرسل يا سندي الله الله أنت بعد الله معتمدي يا إمام الرسل يا سندي الله الله أنت بعد فبدنياي وبآخرتي الله الله يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي ما رأت عين سترى الله الله مثل طه في الورى بشرا ما رأت عين ولا سترى الله الله مثل طه في الورى بشرا خير من فوق السماء الله الله طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي الله الله أنت بعد الله معتمدي فبدنياي الله الله يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي قسما بالنجم حين هوى الله الله ما المعافى والسقيم سوى قسما بالنجم حين هوى الله الله ما المعافى والسقيم سوى نزرة يا أكرم الرسل الله الله وبغوث يا إمام الرسل يا سندي الله الله أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وبآخرتي الله الله يا رسول